السلام عليكم. في منطقة كان يوجد بها مليون نخلة، قصر الأميرة نعمة مختار، الابنة الصغرى للخديوي إسماعيل. من كتر ما قريت عن القصر ده في مذكرات الأمير حسن آخر أحفاد الخديوي إسماعيل، لما رحت القصر حسيت بخوف. قريت خيال كتير جدا عن الأميرة نعمة مختار. لما دخلت القصر حسيت إن هو غير اللي أنا قريته واللي أنا عرفته عن القصر ده. مساحة القصر كلها، مساحة الأرض بتاعة القصر حوالي 22 فدان. المبنى بتاع القصر حوالي 500 متر. البرج بتاع القصر من أبراج العصور الوسطى. نظام العمارة الإيطالية الفرنسية. تاني، البرج ده غير موجود في أي قصر في مصر غير في في قصر الملك فاروق في إدفينة، وقصر باغوس في غمرة. القصر مازال فيه بعض بقايا الملكية المصرية. مدخل القصر، بوابة القصر البوابة التانية على شكل العمارة المملوكية الموجودة في القاهرة المملوكية. الأميرة نعمة مختار كان يقال عنها إن هي ذات وجه ملكي شديد الجمال. كان الجنايني بتاع القصر ده يا جماعة إيطالي الجنسية، جنايني إيطالي الجنسية. وكان في القصر نظام صارم جدا للحياة. وكانت الأميرة دي ذات شخصية قوية جدا. مدخل القصر، مدخل البوابة التانية للقصر على نظام العمارة المملوكية. كان بيقام في القصر ده مسابقة البستان الدولية كل سنة، وكان بيتم اختيار ملكة جمال النخيل في مصر. نوع البلح، أحلى بلح. البلح اللي بيطلع من النخل أحلى بلح كان من النخلة اللي جا منها بتاخد ملكة جمال النخيل. المسابقة دي دولية وما زالت مستمرة إلى الآن. القصر كان فيه ملاعب جولف وتنس. هو مبني على العمارة الإيطالية الفرنسية. مساحة مبنى القصر حوالي 500 متر. لما دخلت جوه القصر مازال بقايا السقف الملكي اللي كان موجود، حوائط الصالة الرئيسية في القصر. ودخلت أوضة الأميرة نعمة، وجدت بعض بقايا الرسومات، رسومات الأساطير الأوروبية اللي كانت مرسومة في القصر. دي غرفة الأميرة. هندخل دلوقتي غرفة الأميرة، واللي كانت الرسومات على الحيطان وعلى الأسقف أساطير الأوروبية القديمة. دي أوضة الأميرة نعمة، البقايا الملكية اللي موجودة في القصر ده. رسومات على الحوائط ما زالت موجودة، بقايا رسومات ما زالت موجودة. القصر طبعا في حالة سيئة، ولكنه كان قصر أساطير.
الحديقة بتاعته كان بستاني بتاعها، جناين يعني بتاعها كان إيطالي. تاني البرج بتاع القصر، كانت الأميرة بتطلع فوق وتشوف كل منطقة المرج. كانت دي عادة رئيسية من عادات العيلة المالكة في موضوع الأبراج ده، إن هي البرج لازم كل يوم تطلع عليه تشوف أملاكها وتشوف جنينة القصر من البرج ده. قصر البرج من أبراج العصور الوسطى الأوروبية. خرجت بره وشفت الفواصل بتاعت الحديقة، كانت من الزلط الملون، وده غير موجود غير في جنينة الحيوانات في سراي الجيزة. دي كانت فواصل بين الأحواض بتاعت الزهور حديقة القصر كان مزروع فيها جوافة وبرتقان، كانت ريحته رهيبة زمان يعني. لما خرجت من القصر حسيت بإحساس غريب جدا. الأميرة نعمة مختار كانت عمة الملك فاروق، وكانت الناصحة له وهو لم يستجب. الملك فاروق رحمه الله لم يستجب، وكانت أحب عماته ليه هي الأميرة نعمة مختار صغرى بنات الخديوي إسماعيل. للجميع الشكر والحب والاحترام والتقدير. جمال المغازي، يوم في مصر.